الاكل ببلاش لحتى تشبع؟ يعطيك العافية معلم، الكلام اللي مكتوب برا صح؟ ايه نعم صح، بس بشرط بدك تاكل لحتى تشبع، يعني اذا قمت وانت جوعان بدك تدفع. لك انا جوعان وماني جوعان، ولك لاكل لك الاخضر واليابس كله. استناني راجع لك. بسو، انت متاكد نطلب ايش ما بدنا ايش ما بدنا؟ لك حاج كذبوني انت وياه، احسن ما الغي العزيمة. ها مع انه قلبي محسسني انه في خازوق، بس رح نمشي معك. يا جرسون. تفضل استاذ. نزل لي اطيب اكل عندك بالمطعم، بدي الهبر والشحم واللحم يشر منه شر. تكرم عينك استاذ، ان شاء الله باذن الله ما بتطلع من هون الا وانت رضيان. مصطفى، معقول يكون ورتان شي ورته ولا ملاقي له جرة ذهب؟ لك حتى لو ملاقي جرة ذهب، لك هذا جردون ما بيطلع من جيبه ليرة. لك انا ما بدي اكل، انا بس بدي اعرف السر اللي خلاه يصير هيك. لك ايش عم تتوتوت انت وياه؟ عادي احكوا بصوت عالي، انا ما بزعل. مسو، ممنوع تتحرك من مكانك لبين ما نحن نطلع من المطعم، مشان وقت الفاتورة ما تتركنا وتهرب. يعني لسه ما انكم مصدقين. هي اجى الاكل. دايما يا ابو الميس، ان شاء الله بعرسك. ليش شبعتوا؟ علي الحلال ما بتقوموا من هون. نزل لي صحن فواكه. اشوف.